سمع لي دعانا اللهم صل على مصير بأحوالنا سمع لي دعانا الله بغدنا نظرنا ولسما قبولنا كل رحمن يا رحيم الله يا الله يا الله رحمن الله بغدنا الله جل دائما على عباد الرحمن طول الأعمال يا رحيم الله الله جل استناها بالمصطفى صاحب الله مصطفى الرحمن يا رحيم الله خصصنا بالمصطفى صاحب الرحمن